ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. الله. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ما شاء الله. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. جميل. وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. الله. ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يريد ثواب الدنيا نؤته منها وسنجزي الشاكرين. ما شاء الله. ومن
بارك الله في حياتك. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. الله. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. ما شاء الله. والله يحب الصابرين. والله يحب الصابرين. ما شاء الله. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. نرى تكبير، نرى تكبير. ما شاء الله جميل. وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. الله. وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاه الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. والله يحب الصابرين. لا إله إلا
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. ما شاء الله جميل. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى سبحان الله. ووجدك عائلا فأغنى اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله